السلام اخوتي، صافا بخير، كلشي مزيان. بيس الدراري. غنكمل لا ريبونس على لي كيسيون ديالكم. اي غادي نجاوب على واحد الكيسيون اللي ديجا جاوبت عليها جوبونس في اون اوتر فيديو، ولكن اون ميم طون نعطيكم واحد المعلومه اللي بزاف الطلبه المغاربه اللي جايين يقراو فرنسا يمكن ما عارفينهاش. سو دونك لا كيسيون ديال عبد الله حميده ولا دونك كوم سا. قال لي السلام عليكم، بغيت نسولك اخي بونعيم. دابا الا قريت عامين إستيا وخديت ديبلوم، يمكن نكمل ليسونس في ايكول في فرنسا ولا لا؟ ولا كنت غادي نكمل ليسونس وماستر في المغرب، شنو هي ليكول اللي كتنصحني بها؟ وشكرا. سو الصاد دونك لا ريبونس هي كالتالي. بلا نشرب. الا شديتي ديبلوم ديال العامين في ليستيا، دونك ما عندكش بزاف الحظوظ باش تمشي لفرنسا من بعد نيشان. دونك خاص تشد واحد ليسونس. الانسان يشد ليسونس يقرا العام الثالث، سوا في دونك سوا يمشي يقرا في ايكول بريفي، احسن حاجه باش يدي باك بلس 3. يقرا عام في ايكول بريفي بحال اللي جايه اللي قريت فيها انا، ومن بعد دونك يمشي يقرا في فرنسا العام الرابع والعام الخامس، ولا سمحوا لي يعاود العام الثالث ويقرا العام الرابع والعام الخامس. اوكي، دونك ديما كتعاود عام ابار الا كنتي في لي كلاس بريب. دونك هذا هو الجواب على لا كيسيون ديالك اخاي عبد الله. و ميم طون نستغل الفرصه، وبعدا واحد القضيه راه حطيت كومون دير السيري ديال لي فيديوهات تاع اونغولار و سبرينغ بوت. الناس اللي سولونا عليها، اللي قالوا لي ديك النهار اللي طلبوني هاد اللعيبه، راه قاديت السلسله باقي ليا شي جوج ثلاث فيديوهات في البارتي ديال اونغولار غنكملهم هاد السيمانه يمكن. وسينو المعلومه اللي بغيت نقول لكم هي المصاريف ديال القرايه في فرنسا اللي طلعوا. دونك كيما حنا، المهم انا قريت الماستر تاعي، خلصت شي 4000 درهم ولا 5000 درهم باش قريت كل عام ديال الماستر. اوكي، دونك غيوليو المصاريف ديال القرايه غاليين. دونك انا خلصت 4000 درهم ديال 5000 درهم تاع الانسكريبسيون في الماستر ام 1 وعاوتاني في ام 2. اي وعاد من بعد المهم تيبقى الخلاص ديال الانسكريبسيون، ومن بعد تبقى المصاريف ديال تاع الماكله والشراب والسكنه وما الى ذلك. وكتطلع لك القضيه، كتطلع لك المهم ديك 6 7 الملايين حسب كل واحد. 5 الملايين اللي كان عرفتي مزير ديال بصح، 4 كاع الا كان مزير ديال بصح. ولا فاك حيت واحد الوقيته كانت لا فاك تدير اكزونيراسيون. الدراري اللي ما بحالهمش كتعفيهم، دونك كيدفعوا واحد كوم كوارا ما عند فحالهمش، ولا فاك كترد لهم فلوس ديال الانسكريبسيون. ولكن من العام الجاي ولا من هذا العام كاع غانتوما من 2019 2020 من هذا العام لي زيتود ولاو دايرين 3770 اورو العام ديال الماستر، يعني انها قريبه واحد 4 الملايين. دونك ابار الماكله والشراب طلع واحد طلع القضيه ب 10 الملايين للعام. وهاد القضيه داروها للناس الاجانب اللي ما جاي من الناس الفرنساويين كيخلصوا هانتوما كيخلصوا 243 اورو الماستر، و 170 اورو العام ديال ليسونس. بروميير اني، دوزيام اني، تروازيام اني تيخلصوا 170 اورو، 1700 درهم. وفي العام ديال الماستر ام 1 و ام 2 كتخلص كل عام كتخلص 243 اورو.
قضيه شحال 50,000 ريال 60,000 ريال. كنتي باغي دير دكتوراه كتخلص 380 اورو. هذا الشيء اللي فرونسي، وحتى حنا كنديرو نفس الطريف شحال هادي. ولكن هذا العام ولاو الناس اللي خارج الاتحاد الاوروبي، دونك يعني المغاربه الشناوه وما الى ذلك، تيديروا معاهم توانسه جزائريين، كيديروا معاهم الطريف المهم تفرقيع. دونك كيما شفتوا 2770 اورو الا كنتي غتقرا ال 1 ولا ال 2 ولا ال 3 العام الاول العام الثاني ولا الثالث في ليسونس، و 3770 اورو في العام ديال الماستر. دونك هذا هو البلان. الناس ديال الدكتوراه ما نقصوش، ما زادوش لهم العاقه، يمكن حيت محتاجين بزاف الناس في الدكتوراه. بون دونك هاد القضيه يمكن كيديروها حتى باش يحدوا من الهجره تاع هاد الهجره تاع بنادم يجي من المغرب لفرنسا ولا من الجزائر لفرنسا ولا من تونس لفرنسا. كيطلعوا هاد المصاريف، حيت دابا الانسان الا جا بغى يقرا دابا في فرنسا 5 سنين غادي يخسر واحد طلع القضيه بشي 50 ولا 60 مليون. و50 ولا 60 مليون راه صعيبه. او ميم طون ولاو في دوك لي فو ديال لي زونيفرسيتي ولاو دايرين 7 في كامبوس فرونس. شحال هادي كانت 15 في ليبوك تاعي. دونك القضيه غادا كتزيرو. ولكن الحمد لله راه الناس اللي جالسين في المغرب راه هما راه بنادم اللي قاري في المغرب راه كلشي تيخدم كلشي. المهم الحمد لله الانسان الحمد لله على كل حال. بحال انا فين كنت نقرا في لافاك العام الاول كنت نعرف في المغرب تنقول واو ما كاينش خدمه، ودابا راه كلشي الدراري اللي كنعرفهم صحابي راه خدموا، اللي كانوا تيقراو في لافورماتيك واللي كانوا تيقراو في الفيزيك، فهمتي، اللي ولا استاذ اللي ولات استاذه ولا خدام في لابونك، كلشي ولا خدام كلشي خدم المهم الحمد لله. ودونك الدراري دونك الى عجبكم الكونتنت كيما ديما لايكيو وتابوناو و كومونتيو حتى هي، حطوا دي كيستيون ولا عندكم دي كيستيون. تهلاو الدراري، بيس.